أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب النار وقنا عذاب الميزان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله نرجو رحمتك فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وأنت خير الغافرين. اللهم ارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم اشفنا اللهم اشف سقيمنا اللهم اشف أمراضنا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف أمراضنا
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات، أذهب البأس يا رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف أرواحنا، اللهم اشف أجسامنا، اللهم اشف سقيمنا، اللهم اشفنا وأنت خير الشافين، وأنت خير الشافين. اللهم ارزقنا رزقا طيبا واسعا، اللهم ارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم ارحمنا وأنت أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد، إنك لا تخلف الميعاد، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنت الله، اللهم أنت الله، اللهم أنت الله، اللهم أنت الله. أنت حي قيوم، أنت حي قيوم، أنت الحي، أنت القيوم، أنت الحي، أنت القيوم، أنت الحي، أنت القيوم، أنت ذو الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. يا رب كل شيء، يا وارث كل شيء، يا رازق كل شيء. اللهم أنت الله، أنت الصمد، أنت الفرد، أنت البت، أنت البت، أنت الملك، أنت القدوس، أنت السلام، أنت المؤمن، أنت المهيمن، أنت العزيز، أنت الجبار، أنت المتكبر، أنت الخالق، أنت البارئ، أنت المصور. لك الأسماء الحسنى، يا عزيز يا حكيم، يا كريم يا رحيم، يا عزيز يا حكيم، يا نصير، يا نصير، يا نصير، يا كريم يا رحيم، يا كريم يا رحيم، يا غفور يا شكور، يا علي يا كبير، يا علي يا كبير، يا علي يا كبير.
اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. يا هادي يا نور، يا نور، يا نور السماوات والأرض، يا نور السماوات والأرض، يا خالق السماوات والأرض، يا رب العرش، يا رب العرش العظيم. تقبل منا توبتنا، تقبل منا قيامنا وصيامنا وسجودنا وعباداتنا وصدقاتنا وصدقاتنا وصدقاتنا. اللهم تقبل منا تلاواتنا، اللهم تقبل منا تلاواتنا، اللهم تقبل منا تلاواتنا، اللهم تقبل منا تلاوة القرآن، اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وأفطارنا وسحورنا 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 وصبرنا. اللهم تقبل منا صبرنا يا حي يا قيوم، يا سميع يا عليم، يا سميع يا عليم، يا سميع يا عليم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في كشمير، اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. وصلى الله على النبي. الله أكبر.